الشعور تاعي كنت يعني فريمون تخشعت يعني وبكيت يعني. يعني هادو شهداء وجابونا الحرية، واليوم الحمد لله رانا مستقلين في بلادنا. فرحت ما نكذبش عليك، والبلاد هذه مازال كاين فيها رجال، وجدودنا خلاوها لنا امانه لازم نحافظوا عليها. البارح الدمعه بكيت كي شفت الطيارات هذو جابوهم. يعني هذه مبادره يعني ما تصورش واش نقول لك. يعني هذا وين حسيت باللي راني ديت الاستقلال تاعي. سي ان سولوجمون pour leurs petits-enfants ou arrière-petits-enfants et pour toute l'Algérie. C'est vraiment un pas géant vers le... Il y a autre chose encore à récupérer. Il y a les archives, il y a beaucoup de choses. On a eu une très très forte émotion. On était très émus de voir rapatrier ces têtes, ces résistants. C'est vraiment... Vraiment iftikhar. واش نزيد نقول لك؟ بكينا نقول لك الصح صح، ويعطيهم الصحه الحكومه اللي جاب اللي رجعوهم لنا. الحمد لله اللي جبناهم وراهم لهنايا، غدوه من الغدوه نجوز على العاليه نتحي لهم، نعرفوا واش ضحاوا هادويا. خاطر الشهداء ما راهيش من 54 وراهي من 1830 ملي دخلت فرنسا. نوضت المراه قلت لها زغرتي، ونوضت الطفله قلت لها زغرتي، ورفدت روحي في السماء ونعيط 1 2 3 فيفا الجزائر.